اوكي مالي ريبينغا. وعليكم الكلمة وعليكم الولادة. دق يا عم دق يا انت. شكون يستمعك في l'autoroute؟ شكون يستمعك في l'autoroute يا دينك؟ خلك يا دينك. واه doublé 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 Mégane هكاك doublé. واه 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 ولا لا علامة يا دينك. أمني هذا هو ال moment اللي نبغيه كي تكون حاكم l'autoroute. ايو dégager مليحة هادي. كاع الناس اللي تسوق انا ننصحكم de temps en temps ديروها، فاهم؟ بلع les carreaux، بلع les vitres، فاهمني؟ بلع سوق bien و dégager. مليحة مليحة ال stress ومليحه القلق ومليحه لقلبك، فاهمني؟ مليحة للدم، مليحة لكلش. واه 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 ياه راك فاهم؟ شوف شوف زعما باش دير لي بالك باللي راني في l'autoroute. شوف ça va زعما راك تشوف y a du monde quand même. ندخلو منا. واه واه voilà كيما راكم تشوفوا. شوف نديرو accident مدينة. voilà واه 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 واه. هذا هو الهبال، الهبال والدبال. ابا قالو جا خويا c'est bon ندخلو دروك. دق شد مدي احمد دينا دينا. هاي السلام عليكم.